جمل شائعة في اللغة الإنجليزية مع الأصوات. wake up honey، استيقظ عزيزي. wake up، استيقظ. honey تجي معناها عسل وتجي معناها عزيزي. هاي جملة أمرية. wake up، استيقظ. شلون نعرفها جملة أمرية؟ الجملة الأمرية تبدأ بالفعل المضارع المجرد. wake فعل مضارع، يعني ما تبدأ بيش؟ ما تبدأ بالفاعل. wake الحرف أي اللفظ أي. wake حرف الأي يلفظ أي إذا إجا وراء حرف صحيح مثل كي وبالنهاية الحرف إي. wake. وكل إي في نهاية الكلمة ما يلفظ. زين إذا ما يلفظ ليش خاليه؟ خاليه حتى يفعل لنا حرف العلة اللي قبله، حتى يفعل حرف الأي، خلاه يلفظ أي. لو نفرض هذا ما موجود حرف الإي كان لفظت الكلمة واك، لكن وجود هذا حرف الإي خلى الكلمة تلفظ ويك. wake up honey. سيف، لاحظ سيف هذا حرف الأي أيضا اللفظ أي. ليش؟ لأنه إجا وراه حرف صحيح الأف وبالنهاية الحرف إي. سيف آمن. سيف يدخر أو يحفظ، هذا حرف الأي أيضا اللفظ أي إجا وراه حرف صحيح البي وبالنهاية الحرف إي. شيك يهز أو يهتز. شيك هذا حرف الأي أيضا اللفظ أي لأنه إجا وراه حرف صحيح الكي وبالنهاية الحرف إي. شيك. والاس اتش يلفظ صوت الشي، كل اس اتش يلفظ شي. wash your face، اغسل وجهك. wash your face ايضا ها جملة امرية لانه بدأت بالفعل المضارع المجرد. wash your face. الاس اتش قلنا يلفظ شي. face وجه. your face وجهك. face حرف السي لفظ س. ليش حرف السي لفظ س؟ لانه اجا ورائي. احنا نعرف حرف السي الفص اذا اجى ورائي او اي او واي. wash your face. شوف هنا ceiling سقف. ceiling سقف هذا حرف السي اللفظ س لان اجى ورائي. receive يستلم، ايضا هنا حرف السي اللفظ س لانه اجى وراه اي. بالمناسبة كل اي اي، كل اي اي يلفظ اي. شوف ceiling، receive. سيتي مدينة، ايضا هنا حرف السي اللفظ سي لان جا وراء اي. سلندر اسطوانة، هنا ايضا السي اللفظ سي لانه اجى وراء شنو هو؟ اجى وراء واي. سيتي مدينة، سلندر اسطوانة. wash your hands، اغسل يديك. wash your hands. wash يغسل. وش يتمنى اريدك تميز بين wash ووش. دش صحن. فش سمك. ميز بين ذني الكلمات. wash your hands with soap، اغسل يديك بالصابون. wash اغسل your hands يديك with soap بالصابون. hands حرف الاي اللفظ عندنا قاعدة حرف الاي يلفظ اذا اجى بين حرفين صحيحين. لاحظ اجى بين الاتش والان. hands. وها قلنا جملة أمرية لأنها بدأت بالفعل مضارع مجرد اللي هو الفعل ووش. brush your teeth، فرش أسنانك. brush your teeth. brush فرش. your teeth يعني نظف أسنانك بالفرشاة. teeth أسنان. كل دبل إي باللغة الإنجليزية يلفظ إي. teeth. teeth أسنان المفرد مالتها tooth سن. توث الجمع مالته تيث. وكذلك عندي باوع فوت، خلينا نفصل لنا هنا. فوت قدم الجمع مالتها فيت. شوف الدبل او صار دبل اي بالجمع. طبعا هاي شواذ جمع شاذ تحفظه. فوت فيت. توث توث تيث جمع شاذ. وكذلك عندي جوز وزة جيز وزات. هاري اب هني، اسرع يا عزيزي. هاري اب هني، اسرع عزيزي. You are going to be late، أنت سوف تتأخر. late متأخر. لاحظ ال going to are going to، طبعا احنا كل زين نعرف ال are going to يصير معناها شنو هو؟ أنت تذهب، لكن إذا اجى وراها مجرد مثل البي مجرد تكون معناها سوف.
لكن اذا اجى وراها اسم مثل you are going to school، انت ذاهب الى المدرسه، تصير ذاهب. لكن اذا اجى وراها مجرد تصير سوف. ليت متاخر. خلينا نجي على كلمه ليت. ليت حرف الاي اللفظ اي. عندنا قاعده حرف الاي يلفظ اي اذا اجى وراها حرف صحيح مثل تي وبالنهايه الحرف اي. ليتر فيما بعد. لاتر الاخير. لاتر الاخير الدبل تي ترى يلفظ تي واحد. لتر رساله. ليت. ليتر. لاتر. لتر.